بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل ما نبدأ la vidéo حبيت نترحم على موتى زلزال تركيا وسوريا، اللهم ارحمهم واغفر لهم وصبر أهاليهم. اللهم إنا لا نسألك رد القضاء وإنما نسألك اللطف فيه يا رب العالمين. اللهم ارحم موتاهم واشف جرحاهم وصبر أهاليهم، آمين يا رب العالمين. وصفة اليوم هي les crêpes، كما عودتكم دائما نجيب لكم وصفة جديدة. Les crêpes تاعنا عندنا 3 حبات بيض. هاد les crêpes درتهم على شكل فطيرة، تجي بزاف هايلة وما تشدلكمش اليد، يتسمى كي ديري فطيرة خير من ديري بالوحدة. هنايا درت 3 حبات بيض، درت قرصة ملح و3 مغارف سكر، مغارف كبار تاع الماكلة. ونزيد معاها 3 مغارف زيت، 3 بيض، 3 مغارف سكر كبار، و3 مغارف زيت وقرصة ملح. نخلطهم بال fouet، نخلطهم مليح حتى يدخلوا هذوك المكونات مع بعض. وراح نزيد معاهم لهنا مغرف صغيرة تاع قهوة la vanille. بعدها نزيد الحليب، عندي نص ريتله حليب، حليب يكون عادي بارد، ماشي بارد بزاف وماشي سخون، عادي حليب عادي بارد، نص ريتله حليب. نخلط bien بال fouet. بعدها نجيب الفارينه، عندي 2 كيسان فارينه. فرغت الكاس الاول، ندخل مليح الفارينه في الاول، بعدها راح نزيد الكاس الثاني. راح نخلطهم كامل مليح، نسيي نخلط bien حتى تدخل كامل هذيك الفارينه، وراح نتحصل على هذا القوام تاع les crêpes. شوفوا ما تجيش جارية بزاف وما تجيش ثقيلة. المهم هذيك المقادير راهي مقادير مضبوطة. عبري باي كاس يكون عندك، الكاس اللي تشربوا فيه الماء ولا اللي تشربي فيه الغازوز، هذاك هو اللي تعبروا به. راح نحط الطاجين تاعي سخن، ولا اللي ما عندهاش هذا الطاجين تاع double face تخدم بالمقله، المقله تكون ثقيلة. Voilà خليته سخن مليح. بعدها دهنته بشوية تاع الزيت، قطرة برك تاع الزيت، ومسحتها بال papier. Voilà وجيت فرغت هذاك الخليط تاع les crêpes كيما راكم تشوفوا. فرغوا بالغراف، ارفدوا الكمية اللي تسحقوها، فرغي وعاودي دوري كامل بالطاجين، ميليه حتى تمشي لك هذيك العجينة. كان بقاو لك فراغات عاودي فرغي شوية عليه من هذاك الخليط ومشيها عادي ما تخافيهاش. بعد ما كملت كامل هذوك الحبات تاوعي، نجيب لهنايا الحبة الاولى وندهنها كامل بال chocolat à tartiner. نعاود نحط عليها الحبة الثانية ونزيد ندهنهم بالشوكولا كما راكم تشوفوا، ندهنهم كامل حتى نكمل كامل هذوك الحبات تاوعي. هنا راهي فطيره كبيرة الله يبارك، راح تخرج لكم هنا حوالي 12 حبه وكبيره. شوفوا الحبة راهي كبيرة بزاف، اذا كان درتي الحبات صغار راح تخرج لك اكثر. بعد ما درت هذوك الحبات كامل فوق بعضهم بالشوكولا، عاودت رجعتهم للطاجين باش هذيك الخبزة التحتانيه باش تجيني مقرمشه، باش نقرمشها. Sinon اللي ما تحبش الفطيره تاعها تجيها طرية من الفوق، هنايا انا تقرمشت لي غير من التحت. كنتي حابة تقرمشيها من التحت ومن الفوق، ما تطليش هذاك الوجه الفوقاني بالشوكولا، يتسمى عاودي غطيها بالشوكولا طبيق، عاودي غطيها بالخبزه التالية تاع les crêpes وخليها ما تطليهاش. عاودي كراتينيها في المقله تاعك، عاودي كراتينيها من التحت ومن بعد قلبيها من الفوق. كطبقه اخيرة هنايا راح نزيد لها الشوكولا، نطليها كامل بالشوكولا. درت لها ال feuilletine، وهنا عندي حبيبه تفاح قطعتهم درتهم كتزيين، وانتي ديري الفاكهة اللي حبيتي ال banane ولا ال fraise راه وقتها. درت لهنا تشينه، درت لها لوز effilé باش تعطيني شوية قرمشه، عاودت زيكزاكيت عليها بالشوكولا وزدت لها الطوفيه. كنت دهنتها من الفوق بالشوكولا والطوفيه، بعدها درت فوقها الفاكهة وعاودت زيكزاكيت بالشوكولا والطوفيه. جات واحد les crêpes جاو. روعه في البنه، يعني ما ينشبعوش هاد les crêpes، والله ما ينشبعوا. قلت لكم وراهي عائلية. شوفوا تخرج لكم، قلت لكم 12 حبه، كي ديروهم على بعضهم وتقسموهم تخرج لكم من 8 حتى ل 9 حبات، حتى 9 morceaux ات. Voilà، هذه هي الوصفة تاعنا لنهار اليوم. انا ندير لها تزيين خفيف، ندير لها شوية ورود في الوسط، وتزيني بالحاجة اللي تكون عندك في الدار. Jamais ما تقيديش بالوصفات اللي ديرهم اي وحده، ديري بواش عندك في الدار. المهم انت ادي la base تاع الوصفة والتزيين يبقى ليك اختياري. لكان وصلتي حتى لهنا ما تنسينيش اختيتي بال j'aime وال partage. الا كان مازال ما اشتركتيش في القناة نقول لك حبيبتي اشتركي في القناة وفعلي زر الجرس هكذا باش يوصلك كل جديد. راكم تنساو بزاف هذوك les j'aime، ماذا بكم حطوا les j'aime باش تشجعوني وتطلع القناة تاعنا وتكبر لمتنا. هذه هي. المهم لهنا نقسموا هذيك الحبة تاع les crêpes. شوفوا كيفاش تجي، قلت لكم تجي ما شاء الله، تجي ولا اروع، مشخشخه بالشوكولا والطوفيه والفاكهه. وشهيتكم في الجنة، شهيتكم في الصحة. واذا كان عجبتكم الوصفة تاع اليوم ادعموني ب j'aime وما تبخلوش عليا. هذه هي، هاي ليكم لهنايا les crêpes تاوعي كيفاش جاو. راح تجي طبقه فوق طبقه، سهل عليك الخدمة ونقصي عليك التعب. Au lieu ديري له كل واحد الخبزة تاعو وتبقاي تطلي وتعاودي في الشوكولا وديري هذاك التزيين، اخدميهم هكذا مع بعض كامل، ما تجيش كامل خشينه، تجي بزاف هايلة وطريه. واذا كان حبيتيها مقرمشه ما عليك غير تعاودي تقرمشيها في المقله. هذه هي حبيباتي، الفيديو تاعنا خلاص وقته، نتلاقاو في فيديو جديد. سلام.